هدول كمان مشان مصاريف صغيرة أكيد رح تحتاجيهم. بس هيك كترنا عليك. لا لا، أنا أصلا رايح على البنك، ما في مشكلة، لا تقلقي أنت يا أختي، ما تاكلي هم. شكرا إلك. العفو. روح الله يرزقك. صحتين يا شباب. على قلبك. تعال تعال شاركنا. أنا اللي بيجي. مرحبا يا شباب. أهلا وسهلا، تفضل. ممكن تصب لي كاسة لو سمحت؟ ايه تكرم عينك. بصحتكم. بتشجع بشكتاش؟ طبعا، وأنا بشجعه من وقت اللي كنت صغير، يعني من أول ما ولدت. وإذا بدكم أنا مجنون فيه. ايه بس إذا زعجكم هالحكي فيني وقف فورا، أنا عم بحكي لأنكم سألتوني. لا ولا يهمك، كمل. ايه. مرة راحت عيلتي سيران وكان عمري شهر. اجا نسر حملني وطار، ما بعرف اذا انا اللي وقعت ولا هو اللي زتني قصدا، ما بعرف. المهم وقعت على القش. وبوقتها فكروني الناس ملاك صغير ونزل عليهم فجأة من السما. وانت عن جد كنت ملاك اخي؟ قال انا ملاك. يعني ما بظن، بس من وقت ما عرفت قررت انه خلص بدي شجع بشكتاش. يا الله على هالغباء. أنا ما شفت أغبى من هيك يا ربي. شو هاد؟ كيف عم تسوق أنت؟ أعمى ولا شو؟ كيف عم تسوق أنت بهالغباء؟ اهدى شوي شبك، الغلط غلطك، أنت ما شفت السيارة. إيه أنا ما شفتها. وشو يعني؟ طيب شوف لي هاد، شايفه؟ اهدى شوي. شفت لي اياه منيح؟ اهدى وطول بالك. يلا تعال واجهني لشوف. لحظة. لا يا سيدي مو لحظة، لا ما بدي اهدى. شوفي، شايفك هربت العالم هي ارنب. شو اللي عم يصير؟ ما عاد لشوف. اوه هاد جد. الختيار نزلوا لي اياه. انزل يلا. لحظة بس لحظة، شو بدكم مني؟ شو عم تساووا؟ تعال، مين رح يدفع لصلح السيارة يا شاطر؟ إيه أنا بدفع، بس اتركوني، أنا مريض وختيار ومعي القلب، رح ادفع تصليحها. كيف رح تدفع؟ فرجيني جزدانك. أنا قد أبوكن. على واحد. أخي أنت شو بدك فيهم؟ خلص اتركهم. اتركوني روح بحال سبيلي، الله يرضى عليكم. اتركوه يروح يصطفل، نرجع لحديثنا. مين أنت؟ شو عم تساوي؟ اتركوه. وانت شو لك علاقة؟ مين حضرتك؟ بكسر لك ايدك اذا بترفعها بوشي، نزلها. ما بدي اعمل لك مشكلة هلا، انقلع. بس انا بدي اعمل. فرجيني مراجلك لشوف. شايفه لهذا الحلو؟ انقلع احسن ما اوصلك رجليك التنتين، انقلع. قوصني يا ولد، يلا قوص. نلو يلا لشوف. يلا. عاملين لي حالكم قبضايات وما بتعرفوا تستعملوا المسدس؟ يلا لشوف، بس له ايده. يلا بوسه كمان. العمش واندال عم تتمرجلوا على رجال كبير. يلا نقلع من هون انت وياه كلاب، نقلعوا من هون. إذا بشوفكم مرة تانية بدي موتكم، عم تفهموا؟ انت منيح؟ رح اخذك على المشفى. ايه؟ خدني على بيتي. طيب. بسرعة. يلا يلا تفضل. على مهلك، دير بالك شوي شوي. قل لي عمي انت منيح؟ إيه. انت عملت معي معروف ما راح انساه لك اياه بحياتي، وانا هلا حابب رد لك معروفك. فيك تطلب اي مبلغ بدك اياه بدون اي تردد. شو قلت عمي؟ كأني ما سمعت منيح. ما بدي اسمع منك كلمة مصاري ابدا. لكان رح اعطيك كرتي مشان اذا احتجت شي تحكي معي. خود. سيد ممدوح؟ ايه. وانا رح اعطيك كرتي. تفضل اتصل فيني اذا احتجت بيض او اي شيء. عم تقول بيض؟ ايه؟ شوكة الخطار، حكمة الخطار بيقربك شي؟ أبي. تعرف شو؟ أنا وأبوك كنا رفقات بصغرنا. بالله عن جد؟ هو كان أكبر مني بسنتين بس. أنا كنت بهداك الوقت صغير وبشتغل بويجي، وكانوا بالحارة يضربوني ويقلعوني دايما. هيك لأجا أبوك دافع عني. كان رجال دمه حامي كتير وبيحب يساعد العالم. وبعد كل هاد صار معه مي زرقاء وما عاد شاف شي. ايه، وشو اشتغلت بعدين؟ بعدها صار شغلي منيح، تركت هداك البلد واجيت لهون، بس اشتقت كتير لرفقاتي، خاصة أبوك. ما كنت أوثق بحدا غيره أبدا عن جد. أبوك إنسان ما في منه. من ذوقك. مرتي ماتت وأنا ضليت بهالدنيا لحالي، تركت وراها بنت صغيرة ما عندها خبرة بالحياة. أنا برأيي المصاري اللي بتجي بلا تعب بتخلي الإنسان يستسهل كل شي وما يفكر منيح. يا ريت لو كانت بنتي بتفكر مثلك. درستها بأحسن مدارس، أمنت لها كل شي بس على الفاضي. هذا هو بيتها؟ ايه. لازم تحفر شي خندق قدام الباب مشان تلقط اللي بده يسرقها. ما شاء الله.